السلام عليكم، افضل مقطع جديد، مقطع عن اخوان سلسلة رفع مستوى المجموعات، وردت لكم بالجزء الثاني لو الثالث، يمكن الرابع، يمكن ما اعرف وين وصلنا. المهم هدفنا من هذا الفيديو، انا طبعا مجمع كم صندوق وعندي كم هدف لازم اسويه بهاي الفيديو. المهم شباب، هدفنا بهذا الفيديو انه نجمع نقاط اكثر من ما ممكن. لازم نطب 7 58 على ما اعتقد مستوى المجموعات. نعم، لازم نطب 58 بهذا الفيديو ونقفل كل شيء. مبدئيا يا اخوان، الشيء اللي ببالي واللي فكرة الفيديو على موده شيء واحد. نجي هنا، اسف على الصوت، نجي هنا. اذا جاي تلاحظ انه سكنات مال هذا ال package صراحة رهيبة، وفاتح 22 صندوق، وبال30 ينطون فتحة مضمونة، نفس الفكرة مال ذاك الفيديو بال Royal Pass. بس قبل لا نبلش، لا تنسون الصلاة على محمد وآل محمد، وزرقونا ب like واشتراك للقناة. او يلا نبلش ونقول بسم الله. خلونا يا اخوان نطب هنا. طبعا نشوف كم قسيمة عندي. للمعلومة يا اخوان، انتظرونا ان شاء الله اول ما ينفتح ال season، فد فكرة فيديو رهيبة ان شاء الله. خلونا نجي هنا نجمع كم قطعة عندنا. الكلاسيك لا، احنا موضوعنا مو الكلاسيك، نفس ما قلت لكم موضوعنا هذا. عد 3 زائد 30. حلو، هنا المجموع صار 6. انا فاتح 22. طبعا المعلومة، هذا الصندوق انا حظي بيه رهيب، لان قسم بالله تقريبا يمكن 3 الى بدلتين mythic هنا ورقصتهن طالع لي من صندوق هذا. طبعا مو هذا، يعني مو هذا ال package، لا هو نفس ال package طبعا، لا شلون افهمكم اياه ما اعرف. المهم يا اخوان، يلا يا اخوان بسم الله على بركة الله، ونطق اول فتحة وبحظ اهل اللايكات، وعسى ان يطلع لنا الشيء قبل المضمون. نروح يا رب، شوي يعذرون التعبان. يا رب يا رب يا رب يا رب، شيء قوي قسم بالله كفلوت. بس تخيل دائمية، بس تخيل دائمية، الله أكبر. فتحة ثانية يا الله بسم الله. طبعا هسه خلصت صلاة ليلة القدر، صلاة مقبولة إن شاء الله لكم ولنا وللجميع، ونقول بسم الله. روح يا رب شي زين، اسكار أي شي، جنطة أي شي، أي شي رد. حلو، طبعا يا اخوان احنا نريد دائمية حتى شنو ينطونا نقاط. روح يا رب. الفتحة المضمونة ما أعرف صراحة، ما ضابطها، حتى الإيموجي راح نصرفه، عندنا 1000 تقريبا. لا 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 لا، شركة بوبجي لا لا تشغلني هاي الشخص صراحة، لأن هاي الفتحة على ما أعتقد نقدر نفتح الفتحة المضمونة. skip skip. السكار يقول السكار حظه فيها حلو، نقط السكار هيجي، ندور اللاعب هيجي ونقول له روح. يا رب يا رب يا رب يا رب شي براسه خير. يلا يا شركة بوبجي يلا. يا الله يا اخي، نريد دائمي، استغفر الله. يا اخوان بقت لنا 3 فتحات للفتحة المضمونة، وهذا نعطي skip. okay عندي 1000، عندي 1000 ايموجي زائد الفتحة ب300، باثنين 300 600، وانا عندي 1000 ايموجي، ضمننا الفتحة المضمونة. بس قبل لا نفتح الفتحة المضمونة تعالوا نطق ذني، ايش عندنا بقيات؟ 4، بركة الله عسى وين بداية season والحظ زين، ونقول يلا روح يا رب يا رب يا رب. انت بس تخيل يطلع لي الامفور الثلجي، الله اكبر. يا بدك استغفر الله. skip ميس، انا ميس. skip skip skip. يلا غير افتح النت يا اخوان. الاخير بسم الله على بركة الله، الاخير يا رب يطلع لي حتى لو mythic، جنطة، خوذة، اي شيء. امفور حلو حلو، لا بأس لا بأس لا بأس، حلو حلو. okay هذا شنو هذه؟ هذا وقتي طلعت لنا قبل شوي. طبعا شباب قسم بالله هاي اللبسة مال مستر بيست، لا لاعب عليها مهام، لا شايف شلون تنوخذ، مباشرة دخلت عليها اعطوني اياها. طبعا اكو ناس تلعب عليها مهام وخابص ارواحها علي من عمي، اعطونها الثلج مجانا لان اسطورة الاساطير. فشوفوا هنا عندي package واحد، بسم الله روح. طبعا هذا بلا skip، يا رب يطلع لي البدلة اللي سويت فيديو كامل عليها. حلو، يلا يا اخوان كاف بلا لف ودوران، ندخل على موضوع الفيديو ونقول روح. تعال موضوع الفيديو، 300 ايموجي عاد اصرف. يا رب يطلع لي شيء زين بهذا الني. طيب اخر فتحة ونفتح الفتحة المضمونة ان شاء الله انا وياكم، بلا skip بلا skip بلا skip، يا رب شيء زين يا رب. حلو حلو لا بس. هسه يا اخوان نطب بالثقيل، نطب بفكرة الفيديو، نطب بحماس الفيديو، نطب. يعني بحيث الفكرة الفيديو كلها على مودها. ويا رب تطلع لي ال SCAR. عندي SCAR تتطور، مطورة kill message، لكن احب السكنات اللي هواي تكرر عندي. okay، جنطة، اي شيء من ذن، يا رب ما يطلع لي شفقة وفد شيء من ذن الفاشلات. ونقول بسم الله على بركة الله بحظ اهل اللايكات. فتح. زين زين، احسن ما اطلع لي شفقة وفد شيء. زين زين، حلو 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 يا اخوان، حلو حلو صراحة، لا بأس، احسن من كل شيء ماكو. السلاح طلع لي سلاح اتفه من التافه، بس حلو، لا بأس، عندي يتطور. يلا يا اخوان، خلينا المطور شيء حلو. طبعا يا اخوان للمعلومة، PUBG Mobile ضافت فد شيء كسرت السوق حرفيا، كسرت الأمة العربية. تعالوا شو رايكم ايش نزلت؟ شوف اغلبيتكم شافها، بس ثواني، وين يا معود؟ ازياء، طبعا ما اعرف هي وينها صراحة، على ما اعتقد البناطير. شوف شركة بوبجي ترى زربت بالسوق زراب، من اقول زربت بالسوق زربت باللعبة زراب. يعني ب2400 ايموجي يعطونك هذا البجامة. what the fuck شركة بوبجي، صراحة ما اعرف، انا احس انها اضافة ممتعة للي ما يملكونه، اما اللي يملكونه لا، احس اللي يملكونه بحيث ضاجة وانغثى، وانا واحد من اللي انغثيت صراحة، رغم انه ما عندي وراح املكه، لكن غثيت. شنو يعني هسه يجيك واحد منوب تلقاه لابس هاي البجامة ويطقطق لك على الرايح والجاي. لا، شركة بوبجي صراحة زربت بالسوق زراب. فبس بلا لف ودوران، اقول لكم كان معكم ثلجي، لا تنسون تحطون لنا فد like واشتراك، وكان معكم ثلجي مرة ثانية، ونقول لكم peace. يا شنو الفيديو؟ فيديو زربة هذا. يلا يلا، شلون ما كان معود. بس احب اقول لكم كلمة واحدة، انتظرونا على ال season الجديد، رفع تقييم بالسولو، لا بالدو ولا بال squad، لا صاحب بخير، لا ما اريد اكمل السالفة. peace.